السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نحن هنا في يلوة، منطقة الشلالات. هلفت، جالس اركب هلفت بس عشان خاطر المنظر هذا. زين الشمس وايد هني. Let me show you the way up. هذا أول محطة جنبين ريح بعد ورانا. يلا شوفوا. وايد وايد. المنطقة هاي منطقة الرص الأخضر، زين المنطقة هاي صبنيها والشلال يصير بس 20 ساعة تابعة الشلال. طبعا المشكلة بصور
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسمعون صوت الأعمال هني. الحين أنا بعدني في يلوة آخر يوم، اليوم الثاني، وجالس ألحق الشمس أبغى أشوف السيفة وين تغرب الشمس علشان أسوي تايم لاب. يمكن مرة ثالثة تاخذ الزيمان حق التايم لاب، وإذا كلاب يجون مخطرون قدام العدسة، فبنشوف الحين كيف يطلع التايم لاب بالكلاب.